بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم من جديد في قناتي. إذا كان أول مرة تزوروها نقول لكم شرفتوني ونورتوني بحضوركم. ما تنساوش تشتركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وانتم حبيباتي اللي مالفين تتبعوني نقول لكم مرحبا بكم معايا من جديد. ما تنساوش تعملوا جيم لا فيديو. اليوم جبت لكم طريقتي في تحضير اروع تاكوس، يعني خير من تاع المحلات، حاجة نظيفة وبنينة. وراح نعطيكم السر اللي يخلي الحشو يجي طري وكريمي كيما نتاع المحلات. نقولوا بسم الله ونبداو على بركه الله. هنا عندي كميه من سكالوب، يعني تقريبا نص صدر، قصيته شرائح. زدت له مغرف كبيره تاع موتارد دو ديجون هي المليحه. زدت له 4 مغرف فلفل كحل، 4 مغرف كمون، ونص مغرف من التوابل الخاصه بالدجاج اذا كانت توفرت. وزدت له مغرف كبيره نتاع خل، وزدت له الملح بيان سور. هنا خلطت كامل المكونات تاعي مع بعض. اذا كان عندكم الوقت خليوه يرتاح في الثلاجه، يعني باش يجيكم طري كل وين يرتاح كل وين يكون خير. واذا ما كانش الوقت يعني تقدروا تستعملوه. هنايا كي كملت خلطهم كامل، حطيت الخليط تاعي مع مغرف كبيره تاع زيت فوق النار حتى طاب. هنا نقصوا له النار وخليو السكالوب تاعكم، يعني الدجاج تاعكم يطيب في عقله. هنايا راني حطيته في المقله، وكما قلت لكم غطيوه وخليوه يطيب على مهله. دركا بعد ما طاب سكالوب تاعي هاوليكم الشكل تاعو هنايا، وشرب هذاك الماء اللي فيه والدم اللي فيه. واش درت هنايا؟ حطيت له كميه من الجبن الطري. ننصحكم ديما بهذا جبن الوالد، يعني فروماج فوندو الكوت تاعو هايل ويذوب لكم فاسيلمون. هنايا تزيدوه مباشره هذاك سكالوب، وتزيدوا كميه من لا كريم فريش، من الكريمه الطازجه، تقريبا نص كاس. هذا هو السر اللي راح يخلي الحشو تاعكم يجي طري. يعني مباشره تحطوا هذه المكونات معاه وتخليوه على جنب يبرد. ونروحوا للحم المفروم تاعنا. تقريبا راح ندير له نفس الطريقه. هنايا في مقله عندي مغرف كبيره تاع زيت، حطيت لها هذيك الكميه تاعي نتاع لا فيونداشي، وبديت نقلي فيها فوق النار. وهنايا كي دخلت يعني لا فيونداشي تاعي، واش درت؟ زدت مغرف كبيره نتاع بصله مرحيه نرحيوها من جهه رقيقه، وزدت سنه كبيره تاع ثوم، مغرف كبيره نتاع لا موتارد، وحطيتهم فوق النار 2 دقائق وطفيت عليهم. هنا بعد ما طفيت عليه راح ندير نفس الطريقه. زدت له قطعه مليحه نتاع الجبن تقريبا 100 غرام، وزدت له نص كاس تاع لا كريم فريش وطفيت عليه. ودركا راح نروحوا مع بعض لطريقه التشكيل. هنا البنات ضروري تتبعوا المراحل اللي قلت لكم، يعني هذا هو السر اللي راح يخلي الطاكوس تاعكم يجي الحشو تاعو بنين وكريمي. انكم ما تزيدوش مباشره يعني الفرماج وقت التشكيل، يعني الوقت اللي تجيو تحطوا المكونات مع بعض في الخبز لازم ديروا هذه المرحله تاع تحطوهم في المقله هكذا، راح تتحصلوا على اروع حشو. دوكا نروحوا لطريقه التشكيل. هنايا البنات تقدروا تستعملوا الخبز يعني اللي يتباع، يعني رغيف جاهز، كما تقدروا تستعملوا خبز التورتيلا. واللي تحب يعني توجد الخبز راح نخلي لكم الرابط تاعو في صندوق الوصف، يعني سبق وتقاسمت معكم. خبز ولا رغيف تاعي طريقه ناجحه وسهله وبنين، يجي بنين بزاف وطري. هنايا واش درت؟ دهنت شويه هريسه، حطيت كميه من البطاطا المقليه، وحطيت النص هذاك اللحم المفروم تاعي، والنص حطيته سكالوب اللي كنا داويناه. هذا تاكوس ميكس. تقدروا تستعملوا يعني نوع واحد من الحشو، تقدروا ديروا الدجاج وحده لا فيونداشي وحده، لكن بهذه الطريقه يعني الكوت تاعو يجي ولا اروع. هاوليكم هنايا حطيت شكلت. ومن بعد واش درت؟ التاكوس كما تعرفوا يحب بزاف الاجبان، تقدروا تزيدوا قطع من الجبن الطري، كما تقدروا تزيدوا شويه مايونيز ولا شويه من لا كريم فريش كما درت انايا. وزدت كميه من الجبن المفروم. هنا ننصحكم بفريكو الكوت تاعو ولا اروع، صدقوني البنات تجربوه في الدار بالطريقه هذه راح تستغناو تماما على التاكوس اللي يتباع، وراح يجيكم موان شاغ، يعني يبان لكم مكونات بزاف. انايا هنايا نص صدر تاع الدجاج مع شريت ب50 الف فيونداشي، دار لي 5 حبات تاكوس كبار. لعلمكم هنا عندنا التاكوس راهي الحبه تتباع ب50 الف. هنايا بعد ما كملت خلاص حطيته في البانينوز تاعي، وخليته حتى خذا اللون من جهتين. يعني هنايا البانينوز جوست باش يدي هذيك لا كولور تاع التاكوس، كلش راهو طايب في طايب. وهنايا راح نشوفوا التاكوس تاعنا بعد ما وجدتها بكم. شوفوا كيفاش جا الحشو، كيفاش راهو يبان كريمي، والذوق تاعو واش نحكي لكم مذاق ولا اروع. تتحصلوا على تاكوس هايل اللي يفرحوا به عائلتكم واولادكم.
هذا هو الشكل النهائي نتاع التاكوس تاعي والدرس تاع اليوم. ان شاء الله يكون نال اعجابكم، ما تنساوش ديروا لايك ولا جيم للفيديو. شوفوا البنات هنا كيفاش جا الحشو، صدقوني يجي طري جدا وكريمي. تبعوا برك المراحل اللي قلت لكم عليه، راهو سهل وسريع، ماهوش راح يدي منكم اكثر من نص ساعه. هذا هو الشكل تاعو. تقدروا ديروا كما قلت لكم نوع واحد من اللحوم. وبهذا نكون كملت الدرس تاع اليوم. ان شاء الله يكون نال اعجابكم. نخليكم حبايب قلبي مع الصور. نلتقي في درس ثاني ان شاء الله. في امان الله. في أمان